Salut tout le monde, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc, on va commencer le projet ديالنا, notre nouveau projet. Donc, في هذا البروجي هذا غادي نحتاجو une alimentation ديال 12 فولت. انا خديت لنا واحد l'unité centrale, plutôt l'alimentation ديال l'unité centrale ديال un ordinateur. Donc فيها هاد la partie اللي هي jaune اللي هي البلس, و la partie يعني le fil noir الخيط الكحل c'est le moins. داكور, مي نتوما تقدروا تستعملوا اي سورس داليمونطاسيون, اي شارجور ولا هذا اللي كيخرج لو ترانسفورماتور اللي تيخرج 12 فولت. دونك في هذا لو كا ديالنا غادي نستعمل لو جون اللي هو لو بلس, وغادي لو نوار راه هو لو موان. دونك في هاد لاليمونطاسيون ديال لونيتي سونطرال, اون فوا كتبرونشيها اوتوماتيكمون كدوز لك الضو في هاد لي دو فيل. داكوغ, غادي نحتاجو عاوتاني قطعه ديال الخشب على حساب الطول اللي غادي, يعني تقدر تكون 40 ولا على حساب لو بوزوان ديالنا شنو بغينا. كتكون قطعه بهذا الشكل, كتكون فيها واحد الحفره طويله فوالا بحال هكا, غادي من راس حتى لراس ياك, يعني توت لونغ دو على طول هاد العود, يعني هاد القطعه ديال الخشب كتكون هاد الحفره. كندير واحد الثقبه لتحت هنايا وثقبه في الجهه الاخرى باش نفيكسيو فيها واحد جوج ديال الفيسات اللي غادي نوريهم لكم دابايا. دونك هو الاولاني ثاني, دونك لي دو. دونك هادو دابيتود كنحطوهم كنعلقوهم بهم التصاور في الحيط. هادي سي اون ريزيستونس, يعني كدير 10 دراهم في المغرب, هنا كدير 10 دراهم. سي اون ريزيستونس 220 فولت, هي المقاومه 220 فولت. غادي نحتاجو منها تقريبا على حسب الطول ديال العود الحيد اللي غادي نمددوها غنسرحوها, غنحتاجو منها تقريبا 3 سنتيمتر حتى ل 4. كنقطعوها وكنسرحوها حتى كتولي مجبده مزيان. داكوغ, هاد لا ريزيستونس يعني من النوع اللي كتكون في الافران, كتكون الفورنوات اللي كيخدموا بالضو راه كتكون فيهم, كتمشي غير عند الدروغري, يعني تقول لي عطيني ريزيستونس ديال الفران, راه دير 10 دراهم كيعطيها لك سلك بحال الرسول طويل. دونك كتمدو كتجبدو, خصو يكون مسرح بحال ما هكايا, يكون ممدد, وكنديرو فيه واحد جوج دورات. دونك هادو هما المراحل. ها كيتيجي في الاول كيجي هكا, كنجبدوه في الاول حتى كيتحل كيولي هكا, عاد كنمددوه كتر حتى كيولي بحال السلك, وكنبرموه واحد شويه من لي دو كوتي. داك تديرو فيه واحد العين من هنايا من لي دو كوتي, وكنبداو البروجي ديالنا. دونك كنفيكسيو هاد الكروشي, كنفيكسيو في هاد الجهه في البرومي كوتي, وخاص الراس ديالو يكون الفوق, يعني جاي معاك الحرف الخويه. هنا كنعاودو تنفيكسيو الدوزيام كروشي, وحتى هو الراس ديالو خاصو يكون كيشوف جهه الخويه. لان لو برينسيپ كيسكون فا فيها, شنو غادي نديرو, غادي ندوزو هاداك السلك المقاومه, غادي ندوزوها بحال قلتي, غادي نعلقوها من هاد الكروشي الاخر. داكوغ, دونك احنا ثبتنا الكروشيات بجوج ديالنا. غادي نحتاج واحد الرسول خصو يكون غليظ, يعني ماشي نجيو نشدو ديك الرسولات اللي تيكونوا في الستيلوات ولا هذا, لان جي ديجا يسيع. جربت داك الرسول اللي كيدير في الستيلو ولكن ما خدامش, يعني حتى هو كيعمل بحال المقاومه, يعني كيتاثر دغيا. دونك خاصنا الرسول يكون غليظ, ماشي قاصح بزاف, ما يكون غليظ على السلك هذا, يكون غليظ على المقاومه. دونك كنفيكسيو الموا لو فيل نوار الخيط الكحل, كنفيكسيو في واحد الجهه, كنربطو مزيان, وكنحاولو نفيكسيو في هاد البلاصه الحرشه ديال الكروشي, يعني اللي فيها الفيلتاج ياك, تنفيكسيو تما باش وكما يزلقش ما يبقاش يلعب. دونك انا درتها في البلاصه اللي فيها الفيلتاج كما كتشوفوا هنايا, ونزيروه مزيان بانس باش هكا فهمتي ما يلعبش, يبقى ويدوز لينا لا طونسيون, يدوز لينا الضو ياك, اللي هي غير 12 فولت 12 فولت. داكوغ, ها هو لو موا je l'ai fixé. D'accord, on passe à l'autre côté, زعما الجهه الاخرى عندنا لو فيل جون اللي هو البلس.
دونك في هاد لونيتي سونطرال نوار هو بحال قلتي لا ماس نيجاتيف، وكاينين بليزيور كولور. الحمار كيعطي واقيلا 5 فولت، غندير لكم حلقه ان شاء الله عليها بوحديتها. داكوغ. دونك احنا فيكسينا لو فيل جون، ياك نحاولوا نعزلوا هاد الخيوطه باش ما يقربوش، لان الناس كيفا سو باسي هو فاش مني لا شنو غيطرا هو فاش كندوزو فاش كنبرونشو بريز ديال لاليمونطاسيون، كنبرونشو في الضو 220 كتخدم هاديك لاليمونطاسيون كتخرج لنا 12 فولت. دابا غادي نفيكسيو هاد لا ريزيستونس. دونك فواحد الجهه كنفيكسيوها عاديه، يعني غادي نخشيوها هاديك العين اللي كنا صاوبنا غادي نخشيوها في الكروشي كما كتشوفوا. فوالا، وكنديروا هاد الكروسول في الجهه الاخرى، نحاولوا نبعدوا هاد الخيوط هادو. يعني اون برانسيب كان خصني نجمعهم مي معليش، انا غير باش نربحوا الوقت. دونك تنكروج هاد الرسول اللي كان الرسول كان فيكسي من جهه في العين اللي صوب تاع كما كتشوفوا، من جهه كان فيكسي في الكروشي. سباق من احسن سباق نو كاين سباق لا ريزيستونس هي الاولى. داكوغ، عاد نفيكسي هنايا ونحاول الخيط ما يكونش قريب بزاف للعود، يعني يكون طالع او ماكسيموم ما يخرجش على لا سيرفاس. يفو با كيل ديباس لا سيرفاس، ولكن في نفس الوقت ما خصوش زعما يكون خارج بزاف، وفي نفس الوقت ما خصوش يكون عاوتاني بعيد، لان لو برينسيپ هو انه فاش كدوز فيه فاش كتبرونشي البريز، يعني فوا لا طونسيون تكون دايزه هذاك السلك تيدوز فيه الضو تيولي احمر تيولي سخون. دونك كنستعملوه بليزيور، زعما نقدروا نقطعوا به الزاج، نقدروا نقطعوا به في هاد لوكا ديالنا. دونك في هاد لوكا ديالنا غادي نحاولوا نعوجوا به البوليستر، يعني الا عندنا مثلا اون بلاك ديال البوليستر بغينا نعوجوها ولا هذا نتنيوها، دونك نقدروا نستعملوا هاد الاداه هذه اللي هي تصنعات في الدار، وزعما بدي مويان ولا بدي مويان زعما ديسپونيبل بحوايج اللي عندنا، زعما عود في الدار، ترونسفور كاين ريزيستونس الثمن ديالها قليله، ولي كروشي راه ما دايرينش 10 درهم الواحد، يعني نص درهم الواحد، زعما ما غتخسر والو، وليوتيليتي ديالها يعني المنافع ديالها كبيره. داكوغ. دونك حنا اون فوا كنبرونشيو بريز تبان لكم الفرفره خدمات ديال كما كتشوف معايا خدمات. دونك اوتوماتيكمون راه داز الضو الخيط غادي يبدا يولي احمر شويه بشويه. دونك كيف كتشوفوا هنايا، دونك مع الضو راه ما تيبانش، ولكن الخيط هاداك السلك لا ريزيستونس راه حمراء، راه دايزه فيها، يعني ما يمكنلكش تقيسها، الا قيسيتها غادي تحرق. دونك من الاحسن تبعد هاد الخيوطه وهذا، وتبعد اي حاجه اللي ممكن انها زعما تدير تقرب لك السلك، حيت سينو غادي تحرق. انا خديت قطعه ديال البوليستر ولا شنو نسميوه، كاين تيقول لي بليكسي غلاس، دونك باش تتنيه يعني غادي تهرس. دونك سيفي انك تحطو غير كيكفي انك تحطو على هاك لا سيرفاس على فوق الخشبه، ولكن راه السلك راه ما واصلاش، يعني غير السخونيه ديال السلك لا شالور ديال لا ريزيستونس هي اللي كدير. هانتوما كيفاش كتشوفوا هاني تنيتها دابا فاسيلمون، هاني تنيتها بكل بساطه، وفي الثنيه يعني ديال لا ماشين، يعني بحال الا تنيتيها بون ماشين بماكينه تصبر واحد شويه تبقى شاده، يعني العبار اللي بغيتي نتايا.
اون فوا كتطلق راه كتبرد وكتبقى شاده لا فورم جديده. راه هاد لابارتي راه كانت بلاط، كانت مسرحه. شتي كيفاش كاينه دابا، حيت مع الضو هذا ما كيبان لكمش بلي السلك احمر. دونك انا غادي نقرب لكم او ميم طون، باقي ما تيبانش، غادي نقرب لكم، ولكن او ميم طون غادي نحاول نطفي الفلاش باش كيبان لكم السلك راه اللون ديالو احمر. غادي يبان مزيان ملي نطفي الفلاش. فوالا هاني دابا طفيت الفلاش، دونك كيبان لكم السلك احمر. راه البلاصه اللي شاد في الرسول كنت جربت هكا الرسول اللي تيكونوا في السيلوات، ولكن حتى هو تيولي حمر وكيتمدد. دونك داكشي اللي جبت لكم الرسول اللي غادي تركبوا هنا، خاص يكون الرسول غليظ صحيح باش ما كيتاثرش بالضوء حتى هوايا، حيت سينو غادي الا كان رقيق حتى هو غادي يبدا يولي حمر بحالو بحال لا ريزيستونس، وما غاديش يدي الدور ديالو. دونك علاش حنا درنا هاد الرسول هذا؟ لان فاش لا ريزيستونس كيوصلها الضوء كتمدد. حنا عارفين كاع الاجسام كتمدد بفعل الحراره، دونك فاش كيدوز لها الضوء كتولي سخونه، دونك كتمدد. دونك هذا الرسول هذا هو اللي كيلعب دور انه كيجرها باش يبقى ديما خيط مسرح مستقيم. سينو كون ما كانش هكاك غادي ترخى، غتولي دايره بحال الموكايه. هادشي علاش درنا هاد الرسول هنا، باش اون فوا كيدوز فيها الضوء كتسرح. هاد الرسول هذا تيجرها لعندو هنايا، كتبقى كتحافظ على الاستقامه ديالها، وبالتالي كتعطينا واحد لا فينيسيون، اون تري بون فينيسيون الخدمه ديالنا فاش كنبغيو نبليو ولا نتنيو البليكسي غلاس ولا البوليستر. كانت هذه هي ليدي. دونك الى عجبتكم الفكره ما تنساوش تشتركوا في القناه وديروا لينا واحد جيم، ما تخسروا حتى شي حاجه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.